تعالى اقولك ازاي تعملي بنص كيلو من اللحمة المفرومة اكبر صينية من الكفتة تكفي من 7 ل 8 افراد على الغداء. لايك وشير لو عجبكم الفيديو. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. عندي هنا رغيفين من العيش، لو حابة تحطي رغيف واحد عادي هيزود معاكي الكمية. ممكن تستبدليه بعيش فينو وتبدأي برضو تبليه بالمية وتصفيه من ميته. ممكن تستبدليهم بالبقسماط، تحطي حوالي 5 معالق كبار مليانين من البقسماط. هنا نزلت بمية سخنة على العيش، اول ما طري معايا ببدأ اصفيه كويس قوي من ميته. وبعد كده طبعا عندي هنا نص كيلو من اللحمة المفرومة، هنبدأ ننزل عليه بالعيش بعد ما صفيناه كويس قوي من المية بالطريقة دي. وعندي هنا ربطة بقدونس مقطعاها صغير جدا نزلت بيها. وعندي هنا بصلاية كبيرة هبدأ افرمها في الكبة ناعم، او ممكن تبشريها على المبشرة وتصفيها من ميتها كويس قوي وبنزل بيها. وعندي هنا نعناع ناشف، عندي كزبرة ناشفة، عندي كمون، وعندي فلفل اسود. وطبعا نزلنا بالشطة، والشطة اختياري. وهننزل هنا بمعلقة صغيرة مليانة من الملح. عندي هنا الاول معلقة صغيرة من البابريكا، وادي معلقة صغيرة من الملح. طبعا هنا عندي معلقة كبيرة من السمنة، وهنا نص ليمونة ببدأ انزل بيها. بعد كده طبعا ببدأ ادخل المكونات دي مع بعضيها كويس قوي زي ما انتوا شايفين. وفي المرحلة دي بعد ما خلاص كله بيتجانس مع بعضه بدخلها التلاجة نص ساعة. وبعد كده ببدأ اصبحها. هنا عندي فلفل اخضر، عندي بصلاية، وعندي طماطم. طبعا ببدأ كده اقطع البصل جوانح وابدأ انزل بيه في الصينية. حابة تكتري البصل والطماطم والفلفل، لما بيدبل بيبقى طعمه جميل جدا مع الكفتة. بس كده زي ما انتوا شايفين فرتكت البصل، وهاجي برضو بالطماطم هبدأ اقطعها بنفس الطريقة. اي تقطيعة انت حابة تقطعيها البصل والطماطم والفلفل قطعيها. وهنبدأ نقطع طبعا الفلفل بتاعنا، شايفين الجمال. بس كده طبعا نزلت هنا برشة من الملح، رشة من الفلفل الاسود، ونزلنا هنا بحبة من الزيت. وببدأ اقلب دول كله مع بعضه. وببدأ دي ارضية الصينية طبعا اللي هنبدأ نرص عليها الكفتة. شايفين الجمال. هنيجي بقى على الكفتة بعد ما عدى عليها حوالي نص ساعة بلا ايدي بلت مية بس. ببدأ اخد الكفتة كده وببدأ اسمغها كويس قوي. وبعد كده بضغط عليها بنعم كده الوش، وبعد كده بضغط عليها بتديني شكل اقراص او دواير صغيرة. ببدأ ارصها طبعا في الصينية. برجع اكرر نفس الخطوة دي لو انت حابة تعمليها بنفس الشكل. شايفين ما بتاخدش وقت خالص، ومقاديرها سهلة وبسيطة، وهتعمليها بمنتهى السهولة في البيت. لو حابة تعمليها برضو صوابع عادي هتبقى جميلة جدا معاكي، هي بنفس الطريقة. وهتبدأ ترصيها طبعا على الخضار اللي احنا حطيناه. طبعا انا رصيتها كل قرص وجنبه صباع كفتة بالشكل ده. حابين تعملوها كلها صوابع عادي، حابين تعملوها كلها اقراص عادي. طبعا هخلص الكمية اللي معايا بنفس الطريقة، وهاجي هنا في نص الصينية هنزل بربع كوباية من المية بدون اي اضافات. ودي اخر طبعا قرص من الكفتة حطيته في النص بنفس الطريقة. طبعا الفرن شغال عندي على اعلى درجة حرارة سخن جدا. بسوي الكفتة ازاي؟ بدخلها الاول على الارضية شغال عليها من تحت على اعلى درجة حرارة لحد لما الصينية بتسخن قوي وتبدأ الخضار يغلي معايا من ربع كوباية المية اللي احنا حطيناها. ببدأ ارفعها على الرف الوسطاني، اهدي النار من فوق واسيب النار من تحت على اعلى درجة حرارة لحد لما الكفتة بتستوي تماما وتنشف من اي مية فيها. ببدأ على طول اطلعها من الفرن. حابين تحطوا لها فحمة في الفرن بتدي ريحة حلوة قوي. دي الكفتة طبعا بعد ما خرجت معانا الخضار دبل تماما والكفتة ما اخدتش تسوية خالص، طعمها حلو قوي. بصوا كده مع حبة
طماطم وبصل وفلفل من اللي احنا حطيناهم في ارضية الصينية بيخلوا طعمها حلو قوي. اتمنى بجد تجربوا وصفة النهاردة. الوصفة سهلة وسريعة اقتصادية طعمها حلو قوي. جربوها ومستنية رأيكم في الوصفة بعد ما تجربوها. شايفين الجمال؟ فيا رب تكون وصفة النهاردة عجبتكم وتجربوها وتقولولي على رأيكم فيها. لايك وشير لو عجبكم الفيديو، وصلوا على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. واستنوني في وصفات جاية كتير بإذن الله، كلها وصفات سهلة وسريعة اقتصادية ومغذية وطعمها حلو قوي. اشوفكم على خير في وصفة جديدة.